اكو طبعا ظاهرة كلش مو حلوة، من يجيك واحد مثلا محتاج ويداين منك فلوس، وانت مرات يعني عندك دخل محدود، فهنا راح تنحرج، تحاول تدبر له وتنطيه، فتفك له عازة وتعطيه، يعطيك موعد شهر مثلا يرجع لك اياهن، يخلص الشهر ما يرجعهن، شهرين ما يرجعهن. هنا تبقى شنو بعد؟ تستحي تطالب، تستحي تخابره، فتحاول كل المحاولات، تودي له رسالة ما يرد عليك، تخابره ما يرد عليك، تودي له واحد يقول له عمي اطلبه فلوس، هذا داينته زلمه، فيروح للواحد يقول له شنو عمي ما شايف؟ شنو السالفة؟ انه كذا مبلغ، شنو ما شايف؟ انقطع الدنيا وما راضي. بعدين يقطعهن عليك تقطع، ويفوت من يمك ما يسلم عليك، وانت تصير المو زين وهو يصير الزين. فللاسف على يعني قد المصلحة يقولوا لك شلونك، افو يعمون هل تطيهم عيونك، المن حصتك قسمت وياهم الماعون، بس درت الوجه بس زوب ماعونك، ولد كتلك هضيم اقرب الناس وياك، بزادك ياكل وبس تخفل يخونك، وتتلقى بهلا وما ترد يوم انسان، وبس تطالب بحقك يكرهونك. المهم عبرة وقضت وعرفت طبع الناس، بس اللي عنده غاية يقول لك شلونك، اي بس اللي عنده غاية يقول لك شلونك.